لما بتيجي تتاوب حط ايدك على بقك. ما اعرفش في بعض الناس لما بيتاوب ويفتح بقه زي ما يكون بيوريك درس العقل، وبعدين يعمل مزيكا موسيقى. ايه في ايه؟ مش عارف. اقفل بقك الله يعزك. من خلق المسلم انه يحط ايده على بقه يدفع التوبان الاول. يعني انا جاي بحاول اتاوب كده طبعا خلاص مفيش فايده هتتاوب، حط ايدك على بقك، والا الشيطان يبول فيك في بقك. الشيطان يبول. حد عايز الشيطان يتبول في بقه؟ مش مصدق؟ طب بص الواحد يكون بيتاوب وما حطش ايده على بقه هتلاقيه بيعمل كده. واضح؟ خيبة كبيرة. بيستطعم هو.